بونسوار مي شير زلاف. دونك اليوم اختاريت انني نخدم معكم هاد لا فيديو حيت باقي شويه ديال الوقت ديال الكونجيغيزون، حيت نهار الامتحان الجهوي ما غادي تلقاو حتى شي تمرين ما فيهش الكونجيغيزون. يعني بالنسبه لي سوبوردوني كاملين فيهم الكونجيغيزون ديال الكونديسيونيل ديال السوبجونكتيف. في الدرس ديال لا كونديسيون الشرط وليبوتيز غادي تلقاو لامبارفي، الكونديسيونيل الفيتور غادي يعني عندكم تقريبا لي طون كاملين، عندكم 12000 فيرب كامل. غير هي باش كاين اللي كتجي كيعجز يعني هذا الفيديو، خصوصا بعد المعجزين اللي هو اصلا عاجز يحفظ، ولا اللي ما كيقدرش يعني مده سنين ما حفظش حتى جا للتسعات ناوي يحفظ، كتجيه صعيبه يحفظ. هاد الطريقه هذه سهله بزاف وانا كنخدم بها حتى مع التلاميذ ديالي، يعني اللي ما كيعرفش الفرنسي ولا ضعيف في الفرنسي، كنخليه نعطيه واحد الطريقه اللي خصو ضروري يجاوب بها في نهار الامتحان في الورقه. يعني كنخدم بالطريقه العاديه وكنخدم بهاد الطريقه هذه سهله بالنسبه التلاميذ اللي ضعاف في لا كونجيغيزون. هي نهار الامتحان اللي كنتي ناوي تمشي وما حافظش كونجيغيزون راه غير غادي تخرج على راسك، حيت الدروس كاملين ديال القواعد كونجيغيزون، وحتى في لا نوفيل ما تكتب فيها كونجيغيزون، فيها لامبارفي في لا سيتواسيون انيسيال و لي زوتر بارتي يعني لي زوتر زيتاب شنو فيهم باسي سامبل. يعني فيما درتي نهار الامتحان الجهوي كاين الكونجيغيزون. دونك انا غادي ندير في هاد لا فيديو الجزء الاول، غادي نخدم معكم ثلاثه ديال لي طون، لامبارفي والفيتور والكونديسيونيل، وابخي غادي ندير في يعني باش ما نطولش عليكم بزاف، لي طون راه بزاف باش ما نطولش. يعني كل فيديو غنختار فيه ثلاثه ديال لي طون ولا لي مود ونخدموهم ونشوفوا الطريقه كيفاش، وحاولوا غير تتبعوا معايا وتجيبوا ورقه وستيلو. هاد الطريقه راه سهله بزاف. دونك اول طون غادي نبدا معكم هو الفيتور. une écriture simple، une écriture اللي في لو مود انديكاتيف فيتور سامبل. هنا كيف ما كتشوفوا عطيتكم لي فيرب جو شونتي تو راماسي، دونك تبعوا معايا هاد الطريقه. شونتي دونك هاد لي فيرب هادو فاش كيبانوا لكم مصرفين، يعني تشوفوا مزيان شنو غادي تقولوا. انا خدمت بهاد الطريقه غير باش تشوفوا ان لي فيرب اولا عطيتهم ما مصرفينش، يعني كيف ما كيتحطوا لنا الامتحان اونتر بارونتيز. مثلا لو فيرب شونتي شنو كنزيدو عليه نهار الامتحان؟ نحيدو اونتر بارونتيز، كنحيدو داك بين قوسين. شنو كنزيدو؟ لي تيرمينيزون ديال الفيتور. يعني انا ما كندير حتى شي حاجه، كنخلي الفيرب كما هو. يعني انا كنخدم هنا لي فيرب مخلطين، بروميي جروب دوزيام وتروازيام. دونك تشوفوا الطريقه كيفاش ديال البروميي جروب. كنخلي الفيرب كما هو شونتي، كنزيد عليه اي. جو شونتي يعني نقرا جو شونتوغي، يعني تقرا جو شونتوغي. راماسي tu ramasseras. finir il ou la elle finira. choisir deuxième groupe كيبقى حتى هو كما هو، يعني ما كيتبدل فيه والو. نهار الامتحان ما غادي ديروا والو، شنو تكونوا حافظين هادشي كامل، هادشي اللي مكتوب بالخضر يعني لي تيرمينيزون. choisir choisiront. بالنسبه للتخوازيام جروب ما فيهش قاعده يعني بهاد الطريقه هذه، ولكن شنو ممكن ندير ان بعد الافعال مثلا بحال بروندر تروازيام جروب شنو تيرمينيزون في الاخر عنده ار او واغ و اي ار. بالنسبه اللي عندهم ار او كنحيدوا داك الاو، يعني خصني ار اخر حاجه تبقى ليا هي ار. يعني هنا انا عطيت اكزومبل بالنسبه اللي فيهم عندهم ار او كنحيدوا غير الاو، يعني البروميي جروب دوزيام ما كيتبدل والو، كنزيد غير لي تيرمينيزون. ولكن لي التروازيام ار او كنحيدوا الاو باش تقرا بروندغي. و بارتير تروازيام جروب كنخليه كما هو. وعندنا دي زيكسيبسيون، يعني عندنا واحد الحالات اللي ما فيهمش هاد القاعده هادي، هي بالنسبه للتروازيام جروب. بالنسبه للتروازيام جروب كاين شي حالات كيتبدل لو راديكال ديالهم، يعني ما نقدرش نخلي الفيرب كما هو وغير كنزيد عليه ولا كنحيد الاو. كاين شي حالات كيتبدلوا، انا غادي نعطيهم لكم دابا. يعني شنو خصكم تحفظوا هادو اللي كيتبدلوا. اما البروميي جروب راه كتخدم عادي، دوزيام كتخدم عادي، تروازيام اللي فيهم ار او كيتحيد الاو وكتخدم. هنا عندنا كاينين بعض الحالات مثلا بحال فونير. شنو هي الترميني شنو الراديكال ديالو شنو كيولي؟ جو فياندغي اي. ترمينيزون هي اي، يعني شنو كتولي؟ جو فياندغي تو فياندغا. كنبقى نزيد غير شنو كنبقى نزيد غير الترمينيزون ديال الفيتور هذيك اللي بالخضر. بوفوار شنو كيولي؟ كيولي جو بوغي. فولوار جو فودغي. سافوار جو سوري. فوار جو فيري. aller j'irai. Et le verbe faire je ferai.
دونك هادو هما الحالات اللي كيتبدلوا اللي كيتستعملوا نهار الامتحانات بزاف. كاينين بزاف ديال الحالات اللي كيتبدل، ولكن هادو هما اللي كنخدموا بهم بزاف نهار الامتحان. عندنا الافعال ديال البرومي جروب والدوزيام ما كيتبدلوش. التخوازيام عندنا هاد الحالات هادو، يعني انت غتمشي تحفظ شويه، ما غاديش تحفظ بزاف، ما يمكنش لي فيرب راه بحر، انت غادي تحفظ واحد شويه ديال لي فيرب، غادي يخليك تخدم لي فيرب كاملين وتحفظ خصوصا التيرمينيزون اللي بالخضر. وبالنسبه لحاجه اخرى مهمه بزاف نهار الامتحان، وكتكون يعني ما يمكنش شي من هاد لي زوكسيليير انه ما يكونش نهار الامتحان. بالنسبه للوكسيليير في الفيتور اتر، جو سوغي، tu seras، il sera. لي زوكسيليير يعني خصهم يكونوا محفوظين، هادي بلا ما يحتاجوا تفكروا فيها في لي طون كاملين. من بعد غادي نخدموا حتى السوبجونكتيف والباسي سامبل. nous serons، vous serez، ils seront. l'auxiliaire avoir، j'aurai، tu auras، il aura، nous aurons، vous aurez، ils auront. دونك هادو مهمين بزاف. كل زمان كل طون خاص تكونوا حافظين لي زوكسيليير اتر و افوار مصرفين باش ما يتغلطوش ليكم وكيتحطوا لنا الامتحان بزاف. كيتحط سوبجونكتيف، تحتاجوه في لا نوفيل، تحتاجوا افوار و لي زوكسيليير حتى في لامبارفي. دونك هادو شي حاجات مهمين، لان الامتحان الفرنسي شنو هو كونجيغازون، الدروس كامله تحط كونجيغازون. دوزو دابا الكونديسيونيل بريزون. هاد لو مود هذا كيفاش كنصرف الافعال. شوفوا هنايا الطريقه عطيتكم لي فيرب مصرفينش. chercher، parler premier groupe، courir troisième groupe، réussir deuxième groupe، descendre، connaître troisième groupe. كيفاش كنخدم انا هنايا نفس الطريقه ديال الفيتور، ما كاينش الفرق فاش كاين في لي تيرمينيزون. يعني انت في الفيتور غتحفظ التيرمينيزون، في الكونديسيونيل التيرمينيزون محفوظه حيت هي التيرمينيزون لامبارفي، كلشي كيعرف لامبارفي. اي اس، اي اس، اي تي، اي او ان اس، اي او زد، اي او ان تي. شنو غديروا؟ جو شيرشي غتخليه كما هو وغتزيد عليه اي اس، يعني شنو غتولي؟ جو شيرشوري. بارلي، tu parlais، غنزيدو التيرمينيزون ديال لامبارفي. دونك شنو هو الكونديسيونيل؟ هو الفيرب الاصل ديالو كيبقى كما هو، كنزيد عليه انا التيرمينيزون لامبارفي. يعني هنايا parler، parlerai، courir، courirai، réussiront، réussir، réussirions، descendre كما قلت لكم اللي فيهم ار او بحال الفيتور كنحيد داك الاو. بالنسبه هنا لا كونجيغازون ديال لو كونديسيونيل حتى هي فيها نفس الحالات ديال لو فيتور، ونفس الراديكال ديال الفيتور هو ديال الكونديسيونيل من غير تيرمينيزون. يعني جو فيها اي في الفيتور، في لامبارفي فيها اي اس. يعني الكونديسيونيل سهل، الفيرب كما هو وكنزيد عليه التيرمينيزون لامبارفي من غير شي حالات اللي كيتبدلوا. هذوك الحالات اللي كيتبدلوا نتوما ديجا غتحفظهم مره واحده في الفيتور، راه هما النيت كتخدم بهم في الكونديسيونيل، مع انها تحفظ مره واحده كتبدل غير لي تيرمينيزون. دونك هنا هاد الكونجوغيزون انا هي ماشي حفاظه، وما كنقولش لكم غادي تحفظوا، غادي تفهموا شنو خصك دير. اما هي الطريقه راه سهله، الطريقه خصك تشد الطريقه باش راه ما يمكنش تراجع الفيرب كله متحفظ وانت ما فاهم شنو كتحفظ. راه تحفظ غير الطريقه غادي تخلي لي فيرب كاملين تعرف تخدم بهم. بالنسبه لي زوكسيليير، هنا لي زوكسيليير في الكونديسيونيل اتر، جو سوري. يعني هنا كيف ما كتشوفوا نفس الراديكال ديال الفيتور كيتبدل لينا غير التيرمينيزون ديال لامبارفي ديال الفيتور كتولي لامبارفي. جو سوري، tu serais، il serait، nous serions، vous seriez، il serait. بالنسبه لافوار j'aurais، tu aurais، il aurait، nous aurions، vous auriez، ils auraient. يعني اللي حافظ الفيتور ما يلقاش مشكل في الكونديسيونيل. بالنسبه لو طون يعني لامبارفي، كومون كونجوغي ان فيرب على لامبارفي. الا بغيت دابا نكونجوغي انا في لامبارفي شنو خصني ندير؟ لامبارفي سو فورم يعني كيفاش كيتكون ليا بور تو لي جروب، يعني لي جروب كاملين، بروميير جروب، دوزيام اي تروازيام كيتكون. الا بغيت نصرف شي فيرب تحط لك نهار الامتحان شي فيرب شنو غدير؟ غتمشي لو راديكال دو لا بروميير بيرسون دو بلوريال، يعني اول بيرسون ديال بلوريال هو نو دو لانديكاتيف بريزون. يعني عطيتك انا مثلا فيرب ديسوندر غتمشي تصرفوا في نو ديال البريزون، يعني نو ديسوندون. وكاين اون اجوت لي تيرمينيزون كنحيدو داك التيرمينيزون ديال بريزون ديسوندون
او ان اس وكنزيد وكنشدو هذاك الغاديكال اللي كيشاط كنخدم به في لامبارفي. يعني جو ديسوندي، tu descendais, il descendait, nous descendions, descendiez, il descendait. دونك هنا القاعده انني كنخدم بنو اي فيرب تحط ليا نهار الامتحان كنمشي نصرفو في نو، كناخذ الغاديكال وكنزيد عليه لي تيرمينيزون في لامبارفي. هنا هادو لي فيرب شيرشي شنو دابا انا حيدت ليهم تيرمينيزون ديال الانفينيتيف ديالهم او ار هادو بالنسبه لي بروميي جروب. يعني الا بغيت نخدم لامبارفي حتى هو ساهل، فديما لا بروميي جروب كيكون في القاعده ديالو ساهل. يعني ما تمشيش كاع نتا لنو، هذيك قاعده كتحفظها ولكن ما تمشيش لنو صافي كتحيد له غير تيرمينيزون ديالو ديال او ار وشنو كتزيد تيرمينيزون ديال لامبارفي. يعني شيرشي كتولي جو شيرشي، tu aimais انونسي تحيدو كلشي كيتحيد له الاو ار وكنزيد لي تيرمينيزون ديال لامبارفي. يعني طريقه سهله. nous jetions, vous le verbe jouer, vous jouez يعني ez il confirmait. دونك هنا كيف ما كتشوفوا عندنا طريقه سهله في البروميي جروب، ونشوفوا الطريقه كيفاش كنخدموا في الدوزيام جروب وفي الثروازيام جروب. يعني هنا خصك تعقل مزيان على الطريقه، ماشي كتشد فيرب وكتبدا تحفظ. بالنسبه للدوزيام جروب حنا قلنا القاعده كاينه شنو هي كناخذوا نو ديال بريزون. دابا فينير في البريزون نو فينيسون، اذا انا ناخذ فينيسون نحيد او ان اس غتبقى ليا فينيس. هذه هي اللي غنزيد عليها لي تيرمينيزون ديال لامبارفي. ريوسيس دونك شنو عندنا داك دو اس، عندنا اي اس كتزاد في الافعال ديال الدوزيام جروب. بروميي جروب شنو درنا؟ حيدنا او ار، ولكن دوزيام جروب كنزيدو من عندنا دو اس. يعني تولي جو فينيسي، tu réussissais, il choisissait, nous blanchissions, vous réfléchissiez, il réagissait. يعني هنايا اي فيرب تحط لك نهار الامتحان غتصرفو في البريزون. المشكله فين كاينه هو ان داك اللي غيصرف التلميذ هو براسو ما كيعرفش البريزون، بمعنى ان حتى البريزون خصكم تكونوا ضابطينو باش تقدروا تحولوا لامبارفي. بالنسبه لي فيرب ديال الثروازيام جروب شنو ممكن نديرو؟ حتى هما كنصرفوا فاش فنو. مثلا هاد جو برون هذا لو فيرب بروندر، يعني كنصرفوا فنو شنو كتولي نو برونون. كنحيد او ان اس كتشيط ليا برون، هاد برين اللي كتشيط هي اللي كنخدم بها. يعني شنو كتولي جو بروني، كناخذها كنحيد او ان اس كنزيد عليها لامبارفي. هنا عندنا ديسوندر كتولي ديسوندي. انا عطيتهم لكم هادو اللي بالكحل، يعني داكشي اللي شاط ليا من نو ديال البريزون، هذا هو الغاديكال، هذا هو الغاديكال ديال كل فيرب. il venait هذا لو فيرب venir. nous voulions le verbe vouloir. vous pouvez il partait يعني vous pouviez. هنا لي فيرب. وبالنسبه لي زوكسيليير في لامبارفي être ou avoir هادو ضروري مهمين بزاف، كيكونوا في لا نوفيل كيكونوا في الامتحان. بالنسبه لاتر j'étais, tu étais, il était, nous étions, vous étiez, ils étaient. l'auxiliaire avoir j'avais, tu avais, il avait, nous avions, vous aviez, ils avaient. ولي زوتر يعني ولي طون الاخرين ولي مود غادي نخدمهم يعني في الجزء الثاني في لا فيديو باش هاد لا فيديو ما يطولش عليكم بزاف. وبالنسبه لا كونجوغيزون ماشي حفاظه، يعني غتمشي تذكردها، ولكن خصك تكون فاهم الطريقه كيفاش غادي تخدم وتحفظي شي حاجه بساط مع لي تيرمينيزون باش تقدر دوز الامتحان.